السلام عليكم وأهلا وسهلا بيكم في بودكاست نص الليل. معاكم حسام علي وأنا الهوست للبودكاست الجميل ده. وفي البودكاست ده بنتكلم فيه عن مواضيع ومواقف مختلفة ممكن نكون بنمر بيها في شغلنا مع صحابنا أو في البيت، وهتلاقوا حاجات كتير أوي مشتركة ما بيننا لما نتكلم في الحاجات دي في كل حلقة. وللعلم يعني الكلام ده من وجهة نظري الشخصية، مش كلام علمي خالص على الإطلاق. فيلا بينا نشوف حلقة النهاردة هنتكلم فيها عن إيه. أهلا أهلا يا حبايب، إزيكم عاملين إيه؟ إيه أخباركم؟ كويسين؟ أتمنى تكونوا دائما وأبدا كويسين وبصحة وبسلامة، ودايما دايما دايما نحمد ربنا على أي حال إحنا فيه. أهلا بيكم في الحلقة 13 من بودكاست نص الليل. هل يعقل يا حسام إني في الحلقة 13؟ لا بس أوكي، يعني الحمد لله بقى واقع وبحاول أكون ملتزم يعني بإن أنا أنزل كل حلقة، والحمد لله إن كل حاجة ماشية بنسبة 60% كما كان متوقع، وأنا تمام راضي ومقتنع تمام الاقتناع باللي أنا وصلت له، وأتمنى إن الدنيا تتحسن كمان وكمان، وإن شاء الله الدنيا تكون في أحسن حال في أقرب وقت بإذن الله. النهاردة في الحلقة 13 هنتكلم عن حاجة مهمة جدا، ألا وهي الرزق. فلما تيجي تفكر كده عن الرزق أو تيجي في بالك كلمة الرزق، أنا عارف إن أول حاجة هتيجي في بالك هي الفلوس. بس الرزق بالنسبة لي أنا، أو بالنسبة يعني للصح، يعني الرزق هو مش فلوس بس. الرزق ده فلوس وصحة وحب وصداقة وعيلة وولاد، كل حاجة كل حاجة يعني حوالين حياتك هي ممكن يعني تدرجها تحت كلمة الرزق. و وأنا لما جيت أتكلم النهاردة أنا كنت قاصد حاجة ما في دماغي، عشان موقف حصل يعني قريب وفكرني بكذا حاجة حصلت هتكلم معاكم فيها دلوقتي. بس اكتشفت إن لو جيت أتكلم عن الرزق من ناحية الفلوس بس أو من ناحية الدخل، فأنا كده هابقى باظلم الكلمة ديّة أو هابقى باظلم المفهوم ده. ف فقعدت أفكّر هو الرزق ممكن يبقى إيه تاني، وده اللي جه في بالي. فهنتكلم النهارده من منظور مختلف أو من حِتَت مختلفة كده تبع الرزق، ونشوف هنوصل لإيه كده. مبدئيًا أنا اللي حصل معايا كان موقف بالنسبة لي أنا مستفز، واتكلمنا عليه قبل كده في حاجة ليها علاقة بالذوق وكده. آآ ألا وهي الركنات، إنك ما بتلاقيش ركنة بسهولة، وده بسبب إن كل واحد للأسف الشديد، يعني للأسف الشديد، حاطط له كام حاجة قدّام محله، واللي حاطط له كام حاجة قدّام بيته، واللي فارش حاجات قدّام محله لحد الشارع، واللي حاجات كتيرة أوي كده ما بتخلصش. وده إن جيت يعني سردته كده قدّامك هتلاقي كمية حاجات أنت نَفْسك لو أنت يعني سَوِي من جوّه هتحس إنك بييجي لك ضيق تنفُّس، لإن الحاجات دي بالنسبة لي أنا يعني مش منطقية إطلاقًا، وما فيش حد عاقل وبهذا القدر ويعرف قانون مثلًا أو قوانين اللي حوالينا دي، بالقوانين الدينية. خلّينا نرجع برضه للحتّة دي، بالقوانين الدينية وييجي يعمل العمايل دي بصراحة يعني، لإني مش شايف ليها أي منطق، لا دينيًا ولا واقعيًا ولا في أي حتّة يعني، فاهم؟ ما بقيتش فاهم هي الناس دي بتعمل كده ليه؟ يعني أنت كمحل إيه وجه استفادتك من إنك تفرش حاجتك لحد الشارع؟ يعني معاك رصيف مثلًا قُل متر، مترين، حاطط عليه حاجتك كلّها، وكمان منزّل لحد الشارع. هو الرصيف ده لمين؟ الرصيف ده للمُشاة، والله ما ليك. يعني الحتّة اللي قدّام محلّك دي والله ما بتاعتك، والله يعني بُص هات لي حاجة أحلف لك عليها مش بتاعتك والله. الحتّة ديّة مِلك عام للناس كلّها، مش ملكك أنت، أنت كده قلبتها ملك خاص ليك بتاعتك، وده غلط قانونًا بقى ودينيًا وكلّه. يعني أنت كده بتنتهك حاجات ناس تانية، بتنتهك حقوق ناس تانية، فأنت كده يعني حرفيًا عمّال تطيح في حاجات كتيرة أوي قدّامك كده، فده غلط. فنرجع لمرجوعنا، إنك يعني تدوّر على ركنة. لو أنت رايح لحد بتدوّر على ركنة، صدّقني ما هتلاقي يعني بسهولة.
خصوصًا إن يعني كان جات فترة كده عمارات بتتبني وأبراج بتتبني من غير جراجات تحتها، وبرضه إن جيت للمنطق والعقل بيقول لأ، ما ينفعش حاجة زي كده تتم، لإن على الأقل يا سيدي أنت بنيت مثلًا 5 أدوار، 5 أدوار في يا سيدي في شقة، بلاش شقتين، بلاش يعني المثال البعيد ده، خلّينا في شقة واحدة، 5 أدوار في شقة واحدة، يعني 5 أُسَر، ال5 أُسَر دول يعني لمّا بالكتير يعني لمّا ممكن نقول بالكتير بلاش بالقليل، بالكتير هيبقى عندهم عربية، تمام؟ فأنت 0 ل1 من 0 ل1 كده، يا إما ما عندوش عربية، يا إما عنده عربية، فلو قُلنا مثلًا 3 أُسَر عندهم عربيات، أصلًا عرض البيت قد إيه؟ عرض البيت مثلًا ممكن لا يتعدى ال10 متر، فأنت عشان تحط 3 عربيات مش هتجيب عربيتين بالكتير، عربية ونُص. ففين المنطق اللي بيقول إن أنا هابني بيت وما ابنيش تحته جراج أيًا يكن إيه الوضع؟ تيجي تقول لي أصل ده 5 أدوار هابني تحته جراج، يا سيدي بقى ما هو اضرب بقى نفس المثل ده في الأدوار الأكبر بقى، واضرب إن المثل ده في أسر عندها عربية و2 و3 فلك أن تتخيل الموقف عامل إزاي، الموقف بشع، بشع جدًا يعني. وأظن إن مؤخرًا ما أعرفش يعني حقيقة الموضوع ده يعني ما دوّرتش، بس أظن إن مؤخرًا بقى في إلزام من الحكومة بإن اللي هيبني جديد لازم يبقى تحته جراج تقريبًا يعني وأتمنى ده يكون بيحصل يعني ده خلاص ده حاجة منطقية وعقلانية جدًا يعني. وعشان بقى نتدارك الخطأ ده هناخد سنين كتير أوي، فللأسف الشديد هنفضل في نفس الدايلما ديّة إنك بتلف، تلف، تلف وما بتلاقيش ركنات. هنرجع تاني لحتّة كل واحد حاطط قدّام محله حاجات ومانع إن الناس تركن ومش عارف إيه، ولو جيت تركن قدّام حد والّا شِلت كاوتش حد حاطّه قدّام المحل وجيت تركن هتلاقيه طالع لك ومتعصب جدًا وشياطينه كلّها فاهم بتلعب في دماغه، وليه؟ وتمنع رزقي، حسبنا الله ونعم الوكيل فيك ومش عارف إيه، يا سيدي ماشي حسبي الله ونعم الوكيل فيّا، ما هامنع رزقك ليه؟ فتيجي بقى تفكّر في الحتّة دي. سيبكوا بقى من ده كله، تعالَ فكّر بقى في الحتّة دي، هل أنا كبشري على الأرض كده قادر أمنع رزق ربنا باعته لك أنت يا بشري يا فَسْل أنت؟ يعني هل أنا كفَسْل وأنت كفَسْل آخر، هل أنا قادر أمنع رزق ربنا كاتبه لك يعني ربنا كاتبه لك النهارده مثلًا هييجي لك 10 جنيه، هل أنا بركنتي دي منعت عنك ال10 جنيه؟ عقلانيًا لأ، منطقيًا لأ، دينيًا لأ، بُص من كل حتّة لأ، لأ، لأ. فأنت بتتكلّم منين؟ يعني من أي وجهة نظر أنت بتتكلّم، وبعدين بقى الفكر ده منتشر عند فئة كده كتير أوي، وللأسف يعني الأكبر إن هُم بيصدّروه للي تحتهم، أو يعني فئة عمرية موجودة حاليًا اللي هُم خلاص كبار في السِن يعني مُقبلين على ال60 وما بعد ال60 وللأسف الشديد إن هُم بيصدّروه للي تحتهم، قليل أوي ما تلاقي حد متفهّم وعارف جدًا إنك لو قفّلت لي كل الحتت اللي حواليّا والأرصفة اللي حواليّا والعربيات كلّها لازقة في بعضها، وإن أنا مكتوب لي رزقي ييجي لي النهارده، هييجي لي، هييجي لي، قليل أوي اللي مقتنع بالحتّة دي، ما تلاقيهوش بسهولة، وبصراحة دول بيبقوا يعني بالنسبة لي بقوا تُحَف، تُحَف فنية محتاجة تتحط في متحف كده، اللي هو نبوسه ونحطه ونحافظ عليه كده ونطبطب عليه كل يوم وبتاع، عشان بقوا نادرين جدًا، مع إن ده اللي صح والغلط هو اللي بقى سائد فاهم، يعني بقى في حتت كده عكس بعضها، بقى في تضاد كده من ناحيتين أنا ما بقيتش فاهمه، يعني أنا كحسام ما بقيتش مدركه خالص إطلاقًا، فيعني هنرجع تاني هاقول لك أنا هامنع عنك رزقك إزاي وأنا يعني ركنته قدّامك، هامنع عنك رزقك إزاي؟ إزاي اقنعني؟ أنا لو أنا كواحد ماشي على رجلي، لو أنا شُفت حاجة عاجباني في محل وأنا ماشي كده، ويا سيدي أنا ماشي في الشارع، بلاش ماشي على الرصيف عشان الرصيف هو اللي كده بتاع المشاة، وإن أنا المفروض إن أنا أبقى ماشي عليه، وإن أنا أبقى أقرب لك وبتاع، بس هنفترض الافتراضية التانية يعني بتاعتك اللي أنت حاططها في دماغك. أنا ماشي في الشارع وشُفت حاجة عاجباني في المحل، أنا هاروح لأي حتة عشان أدخل المحل. وده ساعتها ده رزقك اللي ربنا كاتبه لك، وافرض بقى أنا كمان دخلت واشتريتها، ده رزقك برضه اللي ربنا كاتبه لك، فما حدش قادر يمنع عنك رزقك، تمام؟
خلصنا من الحتة دي. نيجي لحتة تانية، ألا وهي الصحة، ألا وهي الحب، ألا وهي الصداقة، العيلة. الرزق تحته حاجات كتير أوي، منهم الحاجات اللي إحنا اتكلمنا فيها دي أو اللي أنا قُلتها الأمثلة دي. فإن رزقك أنت يكون حُب الناس ليك دي حاجة كبيرة أوي، دي حاجة حلوة جدًا، وإن يبقى ربنا حاطط فيك القبول بسهولة كده، دي حاجة حلوة جدًا، حاجة يعني ما شاء الله، زارع فيك القبول ده و و وإن الناس بتحبك كده من أول كلمة أنت بتطلع من بُقّك والّا من نظرتك بس والّا من طلّتك البهية. فدي حاجة ما شاء الله تحفة، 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 يعني ربنا يديمها على الناس اللي عندهم النعمة دي أو الرزق ده، ويحمدوا ربنا دايمًا يعني على حاجة زي كده. آمم والحاجة التانية هي الصحة، إنك تكون ربنا مدّيك الصحة الكافية اللي مش قادر يعني اللي ما بتستخدمهاش في الشر، يعني اللي ما بتضرش بيها حد، اللي فده برضه رزق، ده رزق ربنا باعته لك. حاول تكون بتساعد بيه مش بتضر بيه. في ناس بقى اللي هو يعني ربنا يكون عاطي لهم الصحة وللأسف الشديد يستخدموها استخدامات خاطئة، وده إن جيت اتكلمت فيه يعني هتعرف إن ربنا ممكن يبعت لك حاجة بشكل كبير أو بشكل ناس كتير بتدوّر عليه ويكون فتنة ليك. يعني سمعت كذا فيديو للحاجات دي واترعبت، اللي هو أنا ربنا ممكن يدّيني فلوس فتكون فتنة ليّا؟ وده نوع من الابتلاءات. ولمّا هتفكّر فيه بالعقل كده هتلاقي إنه ده منطقي جدًا إن ده يحصل، ومنطقي جدًا من الحاجات اللي بتشوفها حواليك، ومنطقي جدًا دلوقتي باللي أنت بتشوفه فعلًا حواليك. وفكّر فيها في أي حاجة أنت مؤخرًا كنت بتفكّر فيها، اللي هو ده معاه فلوس كتير ليه، هو ده مش عارف إيه، هو ده مقضّيها، هو ده بيعمل، هو ده بيقابل، هو ده بيروح. هتفكّر فيها هتلاقي إن ده ممكن يبقى نوع من الابتلاءات ربنا يعني حاطّه لحد واختبار ليه، وما لك إلا أن يعني تصبر وتحتسب. وده كان كلام شيوخ كتير جدًا يعني. ممكن تدوّروا على الموضوع ده، أنا مش عايز أحُط حاجة أو أقول لكم recommendation عن حد معيّن أو، كل واحد يدوّر، كل واحد يشوف إيه اللي هو مرتاح له، عشان ما باحبش حتّة إن أنا أحُط لك حاجة واحدة مثلًا عاجباني أو حاجتين وبتاع ويبقى دول بالنسبة لك هم دول المصدر الأول والأخير. لأ، دوّر أنت وهتلاقي الحاجات كتيرة أوي وبتاع. نرجع تاني لحتّة الفلوس، عشان الرزق ده دايمًا مربوط عندنا أو في دماغنا بالفلوس. الفلوس هي زي ما قُلنا جزء من الرزق مش كلّه. ولو اتكلّمنا عن الفلوس كلام كتير مش هنخلص منّه، بس خلّيك عارف ومتيقِّن، وأكيد أنت هتكون شُفت ناس حواليك عندهم الحتّة دي، إن إن ممكن يبقى حد معاه فلوس كتير بس مش مبسوط، أو حد معاه فلوس كتير بس عنده مشاكل صحية. أو حد معاه فلوس كتير بس ما عندوش مثلًا ولاد، مش عارف إيه، أيًا يكن. و و وحتّة الهزار اللي بنهزرها، اللي هو يا عم ادّيني فلوس بس وأنا هاعرف أبسط نفسي وبتاع ومش عارف إيه. لأ، في فعلًا أوقات أنت ممكن يكون معاك فلوس كتير ومش مبسوط خالص، خالص، لإن الانبساط مش بكَم الفلوس، الانبساط يتضمن حاجات كتيرة أوي، منها إنك تكون راضي عن نفسك وراضي عن الحال اللي أنت فيه. فأنا ممكن أكون مبسوط جدًا دلوقتي وأنا معييش فلوس أصلًا، وراضي جدًا، وبالنسبة لي الحياة كده 100 فُل و10، اللي هو الله! يعني يعني يا رب سيبني على ده، فاهم؟ في ناس كده، في ناس ده رضاها، وفي ناس بتحب ده، في ناس مش شايفة إن الفلوس الكتير دي هتعمل مشاكل، في ناس شايفة إن اللي هي فيه ده بالنسبة لها كده حلو أوي، بلاش أكتر من كده ولا أقل من كده يا رب، يعني ربنا يديمها نعمة واحفظها من الزوال وما تكترهاش بقى عن كده، كفاية أوي. في ناس كده. وبُص حواليك، أكيد في حواليك أمثلة للي أنا باقوله، مش عايز أدّي أمثلة عن ناس ممكن تكون بالنسبة لك مش واقعية عشان باختلاف المجتمعات يعني، بس أنت لو بصّيت حواليك وركّزت في الناس اللي حواليك هتلاقي أكيد. في شغلك بقى هتلاقي أيًا يكن اللي حواليك من فئات كتير بقى، سواء موظفين زيك، سواء عمّال، سواء أيًا يكن، هتلاقي فيهم الحتت دي اللي إحنا بنتكلّم فيها.
هل الفلوس الكتير رزق كويس؟ مش شرط، يعني عشان نبقى بس بنقفّل الحتّة ديّة ونكون نهيناها يعني. آمم عشان أنت أكيد شايف حواليك ناس، بجد أنا في ناس والله كنت بانبهر جدًا في شغلي، يعني كنت باقابلهم، بانبهر جدًا من إن هُم، يعني أنا يا سيدي بُص هادّيك مثال بسيط، مثلًا قُل إن أنا باقبض 100 جنيه، وإن في عامل من العُمّال شغّالين معانا في نفس المكان اللي أنا شغّال فيه بيقبض 10 جنيه، شايف الفرق؟ أنا كنت باستغرب جدًا من ناس والله العظيم من العُمّال دي راضيين جدًا، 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 وتحس إن في بركة في فلوسهم جدًا، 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 ما شاء الله، يعني الناس دي سبحان الله وما شاء الله وكل حاجة، يعني ربنا يديمها عليهم نعمة كده إن هم ناس بشوشة وحلوة وراضية و و و ومبسوطة بالحال اللي هي فيه، على عكسك أنت ممكن يكون معاك ال100 جنيه وأنت شايف لو قارنت نفسك بيه إنك باشا، إنك باشا الباشوات يعني، تلاقي نفسك مش مبسوط أو تلاقي إن ال100 جنيه مش مكفية وهو شايف إن ال10 جنيه دي حلوة ومكفية وزي الفل. وأنت شايف إن ال100 جنيه مش مكفّية عشان أنت أسلوب حياتك 1، 2، 3 وهو شايف إن ال10 جنيه مكفّية عشان هو أسلوب حياته 1، 2، 3 ومُعتمد على حاجات معيّنة بيجيبها بفلوس معيّنة يعني بنظام معيّن، بيعرف يدبّر فلوسه طول الشهر بشكلٍ ما، كل الحاجات دي، هو مبسوط بالحتّة دي. أنت بقى على النقيض معاك 10 أضعافه بس مش مبسوط. يعني هي ليها كذا منظور كده، إنك بقى يعني هتيجي تقول لي طب ما أروح أجيب نفس الحاجات اللي هو بيجيبها، مش هتتبسط برضه، يعني أنت كل واحد وليه حتته كده يعني في الغالب، في الغالب يعني مش عايز أعمم الموضوع، بس يعني بالنسبة لوجهة نظري يعني في الغالب كل واحد وليه حتته، وكل واحد ليه مكانه اللي بيبقى مبسوط فيه ومرتاح فيه يعني. أنا مع منطق بصراحة جرّب، جرّب مش هتخسر حاجة، ومع منطق برضه أنت هتعيش مرّة واحدة، يعني أنا مع الحتة ديّة أوي بصراحة يعني. هو إن جينا اتكلمنا عن الرزق من ناحية هو بييجي منين، فهتلاقي برضه ناس كتيرة أوي بتتكلم عن إنك اتعب وثابر واصبر كده وخلّيك بتشقى وبتتعب وبتسعى وهتلاقي الرزق ييجي لك. منين بقى هتلاقيه هييجي لك؟ أيًا يكن. كذا فيديو شُفتهم مؤخرًا لممثلين لسه شباب يعني طالعين الفترة الأخيرة، بيتكلموا عن يعني سنينهم القديمة بقى ومن صغرهم وكده، حرفيًا حاجات لا، لا، لأ صعبة، بالنسبة لي أنا بقى اللي هو أنا لو كنت عايش الحياة دي فمنين أنا هاطلع كده؟ وفي الغالب تلاقي إن الناجحين دول مرّوا بكمية مواقف تخلّيهم بقى متشبعين جدًا من المجتمع ومن الناس اللي حواليهم، وعارف شخصية ده وعارف شخصية ده وعارف يجيب الشخصية الفلانية ديّة وعارف يعملها ويمثّلها كويس، لإنه بقى متشبّع من اللي هو مَر بيه، هو جابها من تحت أوي، عارف مصطلح جابها من تحت أوي؟ هو في الناس كده اللي هم ال ال اللي شاطرين جدًا وفجأة تلاقيهم لمعوا كده ونوّروا، بُص كده في الbackground بتاعتهم هتلاقي إن هم حرفيًا مرّوا بمواقف صعبة جدًا، جدًا، ودوّر وهتلاقي، يعني شوف كده فيديوهات ليهم عن أي حد أنت بالنسبة لك كان ملهم الفترة الأخيرة، أكيد يعني في برنامج من البرامج استضافوه وقعدوا يتكلموا عن فترة طفولته والكلام ده من أول ما هو كان لسه نونو لحد ما بقى في الهيئة أو في الحال اللي هو فيه ده دلوقتي يعني، هتلاقي فعلًا إن هو مَر بحاجات كتير جدًا خلّته وصل للي هو فيه ده، ومش شرط وحتّة لازم نحطها، مش شرط إن أنا أمشي على نفس خطاه فاوصل لنفس اللي هو وصله، إطلاقًا، إطلاقًا، وهنا هارجع وأقول لك تاني ده رزق وربنا كاتبه له بالشكل ده، بالطريقة دي، بإن هو يسعى بالشكل ده، إن هو يوصل للحاجة دي في الوقت ده، كل الحاجات دي ده رزق، ده رزق ربنا كاتبه له. والله أعلم ممكن برضه تكون ابتلاء من ربنا، هيبان، كل شيء بيبان، يعني إحنا ما نعرفش إيه اللي هيحصل بُكرة، فكل شيء هيبان في وقته يعني. وفي حاجة كمان أنا باحسّها برضه كده
ما اعرفش هي صح ولا لا، بس بحس ان الناس الطيبة الخلوقة الجميلة رزقها واسع. ما اعرفش يعني بس بحسها علاقة طردية، مع ان ما ينفعش ان احنا نقول ان إيه دي حاجة كده يعني. بس انا لسه قايل لكم ده رزق من عند ربنا وكل حاجة، بس بحسها هي حاجة كده، ان هو الناس الطيبة الخلوقة الجميلة اللطيفة اللذيذة في التعامل السهلة اللينة دي، رزقها ما شاء الله واسع وراضية ومبسوطة يعني بجد في ناس كده اللي هو تحس كده انك غيران منهم، اللي هو ما شاء الله عليك كده انت يعني ربنا مبارك لك في ده وده وفي ده وده، يعني تحس كده بغيرة تجاههم شوية يعني. ربنا يبارك للناس كلها يعني ويرزقها من حيث لا تحتسب يعني. بس آه، هتيجي كده تحس إن الناس الطيبة بجد واللي أخلاقها سامحة كده ووشه بشوش وبتاع، فتحس إن هم دول ناس ربنا كاتب لهم رزقهم يبقى دايما واسع ومبسوطين وكده. يعني ربنا يزيدهم. وزي ما اتكلمنا عن الجانب الحلو، ممكن نتكلم عن الجانب الوحش شوية بعيدا عن حتة الابتلاءات يعني. بس في أزمات ممكن تحصل زي وقت كورونا، وقت ما ناس كتير أوي قعدت في بيتها وكانت الدنيا بشعة وصعبة. ففي ناس يعني بتبقى تحسبها بورقة وقلم واستحالة إنه يعني استحالة النتيجة في الآخر إن هو يكمّل يعيش لبُكرة، وفجأة بدون أي مقدمات يأتيه الرزق من حيث لا يحتسب ومن حيث لا يعلم، لإنه كان واثق أو عنده حتّة كده جوّاه اللي هو ربنا هيدبّرها، ربنا هيكرمنا كده يعني. فتلاقي فجأة إن الدنيا فتحت عليه والدنيا بقت أحسن وبشكل بقى ألطف والحياة بقت زي الفل ولونها وردي وجميلة وحلوة يعني. ففي الأزمات هتلاقي نوعين من الناس، نوع اللي هو متشائم جدًا وشايف الدنيا سوداوية وما فيش خلاص، وفي ناس هي الدنيا صعبة معاهم وكل حاجة، بس في الأول وفي الآخر عنده حتّة كده جوّاه ولو نقطة بسيطة خالص، إنه واثق إن ربنا هيحلها في الوقت المناسب، إن ربنا كده كده كاتب له إنه يشوف حاجة كويسة في وقت ما مناسب قدّام شوية. فتحس إن الناس ديّة كده قنوعين وراضيين، فربنا بيدّيهم ولئن شكرتم لأزيدنكم. خلاص اشكر ربنا واحمد ربنا على اللي أنت فيه، هتلاقي كل حاجة جاية لك. ومن الحاجات المهمة اللي عشان تزوّد رزقك في الحياة يعني، وبرضه هارجع وأحط بين قوسين مش فلوس بس، حاجات كتيرة أوي في حياتك، جوانب حياتك كلّها يعني نعتبرها تبع الرزق. هي وبشهادة ناس كتير وبكلام ناس كتير، هي الصدقة. تصدّق، كل ما تطلّع كل ما تلاقي، كل ما تطلّع كل ما تلاقي. هو في حد كان قبل كده، بس الكلام ده من فترة كبيرة أوي يعني سمعته، قال لك الفلوس اللي جاية لك دي، مرتبك ده مش بتاعك لوحدك. هتقول لي ما هو بتاعي وبتاع عيلتي وولادي وماما وبابا ومش عارف إيه وبتاع، وبرضه مش بتاعهم لوحدهم أو مش بتاعكم كده لوحدكم، ده بتاع ناس ربنا حطّك يعني في حتّة رزق ليهم، أو آآ عارف أنت اللي هو على طول في ناس كده تلاقيهم يقول لك إيه، ربنا حاططهم لمساعدة ناس. هي دي، كإنه استثمار. يعني أنا يا رب أنا باحط 4 جنيه في الحتّة الفلانية، إن شاء الله قدّام ييجوا لي 40. تمام. ف حتّة الصدقة وأهميتها في الرزق دي حتّة كبيرة أوي، وبرضه دوّروا عليها وهتلاقوا لها فيديوهات كتير وناس كتير بتتكلّم عنها. ومش فاكر مين اللي كان بيتكلّم زمان يعني، بس بيتكلّم في حتّة المرتبات دي، بس كان كلامه تحفة جدًا يعني بالنسبة لي، وفضل معلّق معايا فترة يعني. وهارجع تاني وأقول لك في الأول وفي الآخر ارضى بحالك أيًا يكن أنت فين دلوقتي. سواء ربنا كرمك ورزقك والدنيا الحمد لله كويسة، أو مستني الرزق أو مستني الكرم من ربنا يعني. فارضى بحالك، وطول ما أنت راضي ربنا هيراضيك ويحسّن من وضعك يعني. وإن شاء الله زي ما قُلنا ولئن شكرتم لأزيدنكم. ف فاشكر ربنا واحمد ربنا وارضى بالحال اللي أنت فيه، وهتلاقي الدنيا بتتحسّن واحدة بواحدة.
في الآخر حابب أفكّركم إن الرزق مش فلوس بس، الرزق حاجات كتير أوي من جوانب حياتنا، فما تحسبوش إن دايمًا الرزق هو الفلوس بس، وبلاش لو أنت صاحب محل يعني تعمل في نَفْسك كده، لإن ممكن اللي أنت بتعمله ده يكون أصلًا سبب في منع رزق عنّك، الله أعلم، يعني مش عايز أُجزم بحاجة من هنا والّا حاجة من هنا، يعني سواء بالكويس أو الوِحِش، بس في الأول وفي الآخر أنت عارف إن اللي أنت بتعمله ده غلط، فما تعملوش، من الآخر يعني ربنا شايفك، يعني إن ما كانش القانون والحكومة شايفاك فربنا شايفك، فبلاش الحركات دي، و و و وهارجع وأقولها برضه، ما أعرفش منين الناس بتستحِل حاجة مش من حقها، دي نقطة بجد بتضايقني، اللي هو لو أنا عارف ومتيقن إن الحاجة دي مش من حقي، فمنين أنا باستحلّها؟ يعني من أي وجهة نظر أنا باستحلّها. لنا لقاء آخر في الحتت دي، وهاتكلم معاكم يعني باستفاضة في كام حتة تانية كده، أيًا يكن، لو أنت صاحب محل لِم نفسك، ها، لِم نفسك، لِم نفسك عشان ربنا شايفك، يالّا سلام. وإلى هنا تنتهي حلقتنا اليوم في بودكاست نُص الليل، وأشوفكم في الحلقات الجاية إن شاء الله، وأشوفكم على خير. سلام يا حبايب.